الخير، مساء النور اخواني اخواتي. اليوم بغيت نشارك معكم. شوفوا هاد الدواء، عرفتوا علاش ودني؟ هانتوما غتشوفوا الصورة، ما عرفتش ودني مالها، واش قرصتني شي حاجة ما عرفتش. المهم هذا الدواء هذا انا ما كنتش كاع باغا نبين لكم اسمه، لانني مشيت لل pharmacien وكدير لي صداع حقيقة هاد الودن. مشيت لل pharmacien الصيدلية وعطاني هاد الدواء، نتوما كتشوفوه. قال لي خصك مضاد حيوي antibiotique، قال لي نشربو 8 ايام. قلت ليه خصني غير يعني يكون يعني بسرعه. قال لي لا، خصك هاد الدواء هذا باش تنشف، ماشي تخرج داك الشيء اللي فيها. كتشوفوا داك النفاخ اللي فيها تما، زعما عطياني شي حريق، لا اله الا الله وصافي. المهم انا دابا استعملته 3 ايام، شربت الواحد في الليل واليوم في الصباح، ومن غير الغداء غنكملوا ان شاء الله 8 ايام ونرد عليكم ونشوف هاد الدواء. تقريبا غندير غير 3 ايام ولا 4 ايام تقريبا، ونشوف واش النتيجة بانت ولا ما بانتش ان شاء الله، ونشارك معكم هاد الدواء باش الانسان بعدا يكون عارف اش كاين.